يا صباح الفل من المدينة المفضلة بالنسبة لي، اسطنبول. صباح الفل مرة تانية من اسطنبول. أكيد أي حد زار اسطنبول قبل كده يعرف قد إيه المدينة هنا مساحتها كبيرة وفيها أماكن كتير جدا جدا. لكن إن شاء الله في الفيديو ده هحاول أنقل لكم الأجواء الموجودة في المنطقة التاريخية، بالتحديد في منطقة إيمينونو والسلطان أحمد. أتمنى تكمل الفيديو للآخر لأن فعلا هزور أماكن كتير جدا. هزور السلطان أحمد، آيا صوفيا، السوق المصري، وأيضا الجراند بازار. فأتمنى تكمل الفيديو للآخر، ولو عندك أي أسئلة أو استفسارات ممكن تسيبها في التعليقات تحت الفيديو، ويلا بينا نبدأ جولتنا. أنا موجود حاليا في منطقة كاديكوي، فهاخد حاليا الفيري أو البخرة وهروح لمنطقة إيمينونو. حاليا امام محطه الفيري اللي موجوده في كاديكوي. لسه باقي بالظبط 9 دقايق على الفيري اللي هتروح على ايمينونو. طبعا في اسطنبول لازم يكون معاك كارت المواصلات ده، تقدر تشتريه بسهوله من اماكن كتير او من محطات المترو او الترام. ان شاء الله خلال الفيديو هحاول انقل لكم الاجواء في اسطنبول لحظه بلحظه. الفيديو ممكن هيكون طويل شويه، فحابب اعتذر اولا لو حد مش بيحب الفيديوهات الطويله، لكن ان شاء الله يكون محتوى الفيديو شيق وغير ممل. İşleminiz yapılıyor. Lütfen sadece kağıt para girişi yapınız. كارت المواصلات الخاص بمدينة اسطنبول تقدر تشتريه من أماكن كتيرة، وأيضا سهل جدا تشحنه من الماكينات المتوفرة في جميع المحطات. زي ما شفتوا الكارت بتاعي كان لسه باقي فيه تقريبا 18 ليرة، فما كانش فيه احتياج إن أشحن رصيد حاليا. من اكتر الحاجات اللي بستمتع بيها في مدينة اسطنبول الرحلات البحرية. الرحلة فعلا بتكون مريحة وفي نفس الوقت بتكون ممتعة بقدر كبير، بتقدر تشوف معالم كتير من اسطنبول اثناء الرحلة. المبنى الموجود امامي حاليا ده محطة سكك حديدية اسمها حيدر باشا. تعتبر معلم تاريخي ومن اقدم محطات القطارات في مدينة اسطنبول، لكن في الوقت الحالي موجود اعمال تطوير واعادة ترميم في المحطة. من خلال محطة حيدر باشا كان في قطار بيبدأ رحلته من اسطنبول وصولا الى بغداد. الكلام ده كان في بدايات القرن العشرين. وسائل النقل البحري مميزة جدا في اسطنبول، من خلالها بتقدر تتحرك بكل سهولة بين الجزء الآسيوي والجزء الأوروبي. وبشكل عام موجود في اسطنبول شبكة مواصلات جيدة إلى حد كبير. تقريبا جميع الأماكن السياحية تقدر توصلها باستخدام المواصلات العامة، لكن للأسف مؤخرا في زيادة كبيرة في أسعار المواصلات. يعني تقريبا الرحلة الواحدة بتتكلف 4 ليرة، وده يعتبر مبلغ عالي أو تكلفة عالية داخل تركيا.
أثناء الرحلة الفيري أو العبارة بتقف في محطة اسمها كاراكوي. كاراكوي منطقة جميلة جدا، وكمان من هناك تقدر تتمشى لغاية منطقة برج جلاطة وأيضا شارع استقلال، أشهر شوارع اسطنبول. بيربط بين منطقة كاراكوي ومنطقة إيمينونو جسر مشهور جدا موجود أمامي حاليا اسمه جسر جلاطة. جسر جلاطة من أشهر معالم مدينة اسطنبول، ومعروف دايما بمئات الصيادين اللي بيكونوا موجودين على الجسر بشكل يومي. مدة الرحلة بتستغرق تقريبا 25 دقيقة أو نص ساعة كاملة، لكن فعلا الوقت بيعدي بسرعة، وزي ما شفتوا الرحلة مريحة وبتقدر تستمتع بالمعالم الموجودة خلال الرحلة. عامة أخيرا وصلت منطقة إيمينونو، المنطقة السياحية المشهورة جدا في اسطنبول، من أكثر المناطق ازدحاما بالسياح، وبصراحة موقع المنطقة ممتاز جدا في قلب اسطنبول، متوفر فيها جميع وسائل المواصلات، ففي رأيي الشخصي من الأماكن المناسبة جدا بالنسبة للفنادق في مدينة اسطنبول. بستمتع جدا بالرحلات البحرية هنا في اسطنبول. عامة وصلت حاليا إيمينونو، وهتجه للبازار المصري أو سوق السبايس بازار زي ما بيقولوا عليه هنا في تركيا. النصيحة مهمة جدا في اسطنبول، حاول دايما تتبع الإرشادات الموجودة في الطريق، لأن للأسف لو توت شوية عائق اللغة موجود في تركيا. لكن الشيء كويس في الأماكن السياحية سهل تلاقي حد بيتكلم إنجليزي، وأيضا نسبة العرب في اسطنبول في الوقت الحالي كبيرة جدا. أنا حاليا متجه إلى السوق المصري، أجمل بازارات اسطنبول من وجهة نظري. السوق المصري تم تسميته بالاسم ده لأن أغلب البضاعة اللي كانت موجودة في السوق خلال فترة منتصف القرن ال18 كانت بضاعة واردة من مصر، ولغاية وقتنا الحالي السوق بقى محتفظ باسمه، معروف في تركيا بالسوق المصري، أو زي ما بيقولوا عليه باللغة التركية مصر تشارشسي. السوق المصري هو تاني أكبر أسواق اسطنبول بعد السوق الكبير الجراند بازار. موجود عدد كبير جدا من المحلات التجارية للتوابل، الأعشاب، المكسرات والحلويات التركية، وأيضا محلات الذهب والفضة والهدايا التذكارية. ففعلا من الأماكن الممتعة جدا، وحاليا حابب أسيبكم شوية تعيشوا معايا الأجواء داخل السوق المصري. وانت ماشي داخل السوق ريحة التوابل والأعشاب بتكون منتشرة بشكل كبير جدا، فسبب منطقي ان يتم إطلاق اسم سوق التوابل أو العطارين على السوق.
رأيي الشخصي ان الاسعار داخل السوق ممكن تكون مرتفعة شوية، بما انه طبعا مكان سياحي في المقام الاول، لكن فعلا جودة المنتجات داخل السوق جودة ممتازة، وخاصة التوابل والمكسرات والحلويات التركية. Makine yapmıyor. Excuse me. Excuse me. You want some baklava? المنطقة الخارجية والشوارع المحيطة بالسوق المصري بالكامل عبارة عن أسواق شعبية، سواء للملابس أو الأجهزة والأدوات المنزلية. أشهر الأسواق دي سوق معروف جدا داخل اسطنبول اسمه سوق محمود باشا. بشكل شخصي بحب دايما اتوغل واكتشف الشوارع الخلفيه سواء في اسطنبول او في اي مدينه تركيه، شوف الاجواء والحياه الشعبيه بتكون عامله ازاي بالظبط. بالنسبة للملابس هتلاقي جميع الماركات العالمية موجودة، لكن كالعادة كلها بضاعة غير أصلية ومقلدة. Yanoş, kemerin var mı? Aa, eksiğin yok değil mi?
Neyse ilaçlar var. Yes, buyurun. Neyse ilaçlar var. Kurtarıyor. Sağlık. Yavaş yavaş. قضيت وقت طويل شوية في السوق المصري والأسواق المحيطة بيه من الخارج، لكن أنا بشكل شخصي بحب جدا الأجواء في الأسواق الشعبية، وكمان البضاعة المعروضة بتكون متنوعة والأسعار مناسبة. طبعا طول ما انت ماشي في الأسواق بيقابلك مطاعم كتير، لكن بالنسبة للأكل في اسطنبول فده محتاج فيديوهات كتير منفصلة. حاليا هستكمل جولتي وهتوجه إلى منطقة السلطان أحمد. في طريقك لمنطقة آيا صوفيا والسلطان أحمد هيقابلك مدخل لحديقة جميلة جدا، لازم تزورها وتستمتع بمنظر الأشجار بداخلها. حديقة اسمها جولهانة بارك. جولهانة بارك واحدة من أجمل الحدائق الطبيعية الموجودة في مدينة اسطنبول. موقع الحديقة مميز جدا بالقرب من منطقة أو مسجد السلطان أحمد وآيا صوفيا، وأيضا بجوار قصر مشهور جدا داخل تركيا اسمه توبكابي بالاس. أفضل وقت لزيارة الحديقة بيكون في بداية فصل الربيع. في الوقت ده من السنة بيكون منظر الزهور الملونة مع الأشجار فعلا جميل جدا، لكن طبعا خلال الفترة دي بيكون في ازدحام بعض الشيء داخل الحديقة. عدد كبير من العائلات التركية بخلاف السياح بيقضوا وقت طويل داخل الحديقة. انا موجود حاليا في حديقه او بارك كبيره هنا في اسطنبول اسمها جولهانة.
بصراحة بنصح أي حد يكون موجود في اسطنبول في منطقة إيمينونو والسلطان أحمد لازم يجي ياخد جولة في الحديقة هنا. هتخرج من الباب الرئيسي للحديقة وتكمل مشي لغاية ما توصل لمسجد السلطان أحمد وآيا صوفيا. وانت بتتمشى هيقابلك عدد كبير من عربيات السميت المشهورة جدا في اسطنبول، وأيضا عربيات الذرة. بصراحة لازم تجربهم الاتنين. Buyurun. كنت مخطط ان انا ازور آيا صوفيا، لكن للاسف زحمه جدا جدا، يعني ممكن تحتاج تنتظر اكتر من ساعه عشان تقدر تدخل الجامع. لكن عامه انا زرت آيا صوفيا قبل كده لما كانت متحف، كان عندي فضول ازورها حالا، لكن للاسف الوقت يعني ما عنديش وقت ان انا انتظر اكتر من ساعه. حاليا هروح او هزور مسجد السلطان احمد. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ
değilim. Ben çocuğum ya. Lan dediler mi? Merhaba. Merhaba. Bir tane çikolatlı simit. Bir çikolatalı simit. Evet. Ne kadar? 5 lira. دايما في اسطنبول بشتري السميت من العربيات اللي بتكون موجوده في الشوارع متوفره في كل مكان. لكن دايما كنت اشتري سميت ساده. اول مره اشتري سميت بالنوتيلا او بالشوكولاته، فهجرب حالا. بصراحه السميت بالشوكولاته عجبني، يعني السميت نفسه طعمه حلو طبعا مع النوتيلا او الشوكولاته، فيستحق التجربه لو انت موجود في اسطنبول. وهو ده كان يوم النهارده في اسطنبول. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عندك اي اسئله او استفسارات هنتظرها في التعليقات تحت الفيديو، واتمنى لو لسه ما اشتركتش في القناه تعمل سبسكرايب اشتراك، والسلام عليكم. في النهاية أتمنى لو عجبك الفيديو تعمل لايك، وأتمنى أيضا لو في إمكانية تعمل مشاركة أو شير للفيديو على وسائل التواصل الاجتماعي بحيث يوصل الفيديو لأكبر عدد من المشاهدين. شكرا جزيلا.